طبعا باقي اللي قالوا إذا زلزلت. إذا زلزلت. زا زا پڑھو زا زا را زا زلزلت. زلزلت الأرض. زلزلت الأرض. العرض नहीं होता, हमसे पढ़ो الأرض. الأرض. ضاد को मोटा करो الأرض. الأرض. زلزالها. زلزالها. وأخرجت الأرض. وأخرجت الأرض. الأرض راكو بالمرة. الأرض. شاباش. أثقالها. أثقالها. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع.